لو اجتمع أهل الأرض جميعا ورفعوا أيديهم إلى السماء ودعوا الخالق بكل خشوع ورهبة أن يمطر عليهم السماء ذهبا وفضة، لماذا لا يوجد ذرة شك في قلب أي منا أن هذا الدعاء لن يتحقق ولن يستجاب؟ لماذا نعتقد أن مصائرنا مكتوبة ومقدرة ومحددة، وفي نفس الوقت نعتقد أن لدينا مطلق الحرية في التصرف والقرار والاختيار؟ لماذا يصيب الخالق الأطفال والأبرياء بشتى أنواع الأمراض والكوارث والمصائب، ويترك الظالمين والمستبدين مكرمين معززين دون عقاب، رغم أنه يصف نفسه بالعدل والرحمة؟ هل الدعاء يستجاب؟ هل مصائرنا مقدرة؟ هل الخالق يتدخل؟ وهذا هو موضوع الحلقة اليوم. في هذه الحلقة سأنتقد وأحلل عدة اعتقادات توارثناها وصدقناها بعمى دون أي استجواب أو تحليل. هذه الاعتقادات تشمل الدعاء والقضاء والقدر وكيفية تدخل الخالق، وأخيرا مفهوم لفظ الله في القرآن. وسأقدم 5 جدالات رئيسية لإلقاء الضوء على المشاكل والتبعات التي تنجم عن هذه الاعتقادات وتأثيرها علينا. الجدل الأول: التناقض والتضارب بين مفهومي الدعاء والقدر. علمونا منذ الصغر أن نطلب من الخالق ما نشاء وقت ما نشاء، وعلمونا أن نلح في الدعاء عند الحاجة والرغبة، وأنه لا بأس أن نطلب من الخالق ما ليس عندنا وما لم يمنحه لنا. لكن في نفس الوقت تعلمنا أن كل شيء مقدر ومحدد ولا يخرج عن خطة الخالق المرسومة لنا ولغيرنا. المشكلة أن هذين الاعتقادين متضاربين ومتنافرين ومتناقضين. كيف نعتقد أن أقدارنا محددة ومرسومة ثم نطلب من الخالق أن يغير ما كتبه وقدره لنا؟ كيف نعتقد أن الخالق له خطة حكيمة وصالحة لنا ثم نشكك في هذه الخطة ونطلب منه ما لم يكتبه لنا؟ القدر هو شيء معروف ومحدد ومكتوب وموجود في علم الخالق قبل أن توجد السماوات والأرض. القدر لا يمكن أن يتغير، لو تغير القدر فهو لم يكن قدرا من الأساس، مما يعني أن الدعوات من المستحيل أن تغير القدر، وإلا عندها لن يعتبر قدرا من الأساس. بالنسبة لمن سيقول نحن لا ندعو الخالق أن يغير أقدارنا ولكن ندعوه أن يتلطف بها، وهل الخالق لن يتلطف بقدرك إلا بعد أن تطلب حضرتك؟ يعني عندك يقين أن الخالق أرحم الراحمين وضع أصلح خطة لك ثم تطلب منه أن يتلطف بك؟ أحد أركان الإيمان هي الاستسلام والخضوع التام لقضاء الخالق وقدره، واليقين بأن الخطة التي وضعها الخالق هي الأحسن والأصلح لنا. لكن الدعاء ليس خضوعا ولا هو استسلاما لخطة الخالق. الدعاء في حد ذاته وعدم ثقة وعدم رضا في خطة الخالق، لأننا نطلب منه أن يعطينا ويمنحنا ما لم يكتبه لنا. ورغم أننا ندعي أننا راضين بقضاء الخالق وقدره، نحن في نفس الوقت نطلب منه أن يغير أقدارنا. وهناك ملحوظة أخرى واضحة وضوح الشمس ومع ذلك لا ندركها. تبعا للمفهوم المتوارث والمتعارف عليه للقدر، الخالق كتب وقدر كل شيء قبل أن يخلق السماوات والأرض. إذن الخالق كتب أننا سندعوه في وقت ما ويعلم أننا سندعوه في وقت ما، فهل نحن من ندعو بإرادتنا أم أن الخالق كتب أننا سندعوه في هذه اللحظة؟ وبما أن الخالق يعلم أننا سندعوه من قبل حتى أن يخلقنا، هل ينتظر الخالق لحظة الدعاء كي يغير ما كتبه لنا، أم أنه غير القدر عندما كتب القدر قبل خلق السماوات والأرض لأنه كتب أننا سندعوه أن يغير أقدارنا؟ من الواضح أن هناك تضارب وتناقض رهيب بين مفهوم القضاء والقدر ومفهوم الدعاء. أي إنسان يؤمن بالقدر يعترف ضمنا أن الدعاء لا يستجاب، وإلا فكيف يكون القدر قدرا وهو قابل للتغيير؟ وأي إنسان يؤمن باستجابة الدعاء يعترف ضمنا أن القدر لا وجود له، وإلا فكيف يستجاب الدعاء لو كان القدر محدد؟ لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يجتمع هذين الاعتقادين بدون تنافر، طبعا إلا إذا كان صاحب هذين الاعتقادين يغض بصره عن هذا التناقض ولا يعطيه أي اعتبار أو أي أهمية ويكنسه تحت السجادة. الجدل الثاني: هل الدعاء يستجاب؟
تعلمنا منذ الصغر أننا عندما نحتاج شيئا ما أو نريد شيئا ما أن ندعو الخالق، أي نتوسل إليه ونطلب منه أن يحقق لنا رغباتنا وأمنياتنا. من أراد المال والغنى فليدعو الخالق، من أراد النجاح والتوفيق فليدعو الخالق، من أراد الصحة والشفاء والعلاج فليدعو الخالق، من أراد أي شيء فليس عليه إلا أن يدعو الخالق. المشكلة الأولى كما رأينا أن مفهوم الدعاء يتناقض تناقضا رهيبا مع مفهوم القدر، وأنه لا يمكن أن يجتمعا معا في أي وقت. والمشكلة الثانية هي أن كثير جدا من هذه الدعوات، بل معظمها بل جميعها، لا تستجاب من الأساس. فلنفترض أن كلامكم صحيح وأن الخالق يسمع الدعاء ويستجيب له. كم إنسان على ظهر الأرض يدعو الخالق أن يرزقه بالغنى والمال الوفير، ومع ذلك يعيش في الفقر والقحط. كم إنسان على ظهر الأرض يدعو الخالق أن يهبه الصحة والعمر الطويل، ومع ذلك يصاب بجميع أنواع الأمراض والأوبئة ويموت في سن صغيرة. كم إنسان على ظهر الأرض يدعو الخالق أن ينصره ويؤيده ويحقق آماله، ومع ذلك يهزم ويخذل وتتحطم آماله. لماذا تتحقق بعض الدعوات للبعض بينما لا تتحقق لغيرهم؟ تبعا للتراث هناك عدة شروط يجب أن يحققها الإنسان قبل أن تستجاب دعواته. يجب أن يكون الداعي مؤمنا وتقيا لا يأكل الحرام، يثق بالخالق وبإجابته للدعاء ويعمل الصالحات ويكثر من النوافل. لو زعمنا أن الخالق يقبل الدعاء من المتقين فقط، إذن معظم أهل الأرض كفرة وملاحدة، فقليل من تستجاب دعواتهم من الأساس. المشكلة في هذا المنطق أن لو إنسان حقق كل هذه الشروط ثم دعا الخالق لكن الخالق لم يستجب له، معنى ذلك أن هناك نقص في إيمانه ويقينه ونقص في الأعمال الصالحة والنوافل. تبعا لهذا المنطق لو لم تستجب دعواتك فإن العيب فيك. ماذا عن الإنسان المؤمن التقي الذي يبالغ في العمل الصالح ويكثر من النوافل؟ ماذا لو لم تستجب دعواته؟ طبعا كتاب التراث اختلقوا عدة حلول للخروج من هذا المأزق، وضعوا أنفسهم في حصن منيع لا يمكن اختراقه. هم على صواب لو أصابوا وعلى صواب لو أخطأوا. لو أنت مؤمن واستجيبت دعواتك، إذن الدعاء فعلا يستجاب للمؤمنين والمتقين. لو أنت مؤمن ولم تستجب دعواتك، إما إيمانك ناقص أو الخالق أخرها لك أو حماك من سوء قد يصيبك أو ادخرها لك في الجنة. لو أنت كافر واستجيبت دعواتك، الخالق يمدك في طغيانك ليضع الحجة عليك. لو أنت كافر ولم تستجب دعواتك، الخالق لا يستجيب إلا للمتقين. لو لم تدع من الأساس ولم تحصل على ما تريد، إذن أنت لا تلح في الدعاء. لو لم تدع من الأساس ومع ذلك حصلت على ما تريد، الخالق يرزق من يشاء بغير حساب. كتاب التراث على صواب لو أصابوا وعلى صواب لو أخطأوا. هل سألت نفسك يوما ما لماذا لم يجب الخالق دعواتي؟ ممكن تبرر لنفسك وتقول الخالق يعلم ما هو أصلح لي، عسى أن أحب شيئا وهو شر لي. إذن لماذا تدعو من الأساس لو الخالق يعلم ما هو الأصلح لك؟ ممكن تبرر لنفسك وتقول الخالق يؤخر إجابة دعواتي، لكن الخالق يعلم أنك في أمس الحاجة الآن، فلماذا يؤخرها عنك؟ ممكن تبرر لنفسك وتقول هناك حكمة غابت عنا. مهما حدث ممكن نقول أن هناك حكمة غابت عنا. هذه حجة باطلة وعمياء لا تقدم ولا تؤخر. الغريب أن كتاب التراث أعطونا عدة شروط علينا أن نحققها قبل أن تستجاب دعواتنا، ولكن هذه الشروط لا تتضمن العمل والسعي والكفاح والاجتهاد والمثابرة لتحقيق ما نريد. لو أردت شيئا ما لا تعمل ولا تسعى ولا تجتهد لتحصل عليه، ولكن ارفع يديك إلى السماء واطلب من الخالق أن يعطيه لك. لو أردت ترقية في العمل لا تجتهد ولا تسعى لتكون متميزا عن غيرك من الموظفين، ولكن اطلب من الخالق أن يمنحك هذه الترقية. لو أردت الشفاء لقريبك لا تأخذه للمستشفيات ولا تبحث له عن أحدث العلاجات، ولكن انشر منشور على جميع المواقع والصفحات واطلب من الناس أن يدعوا لقريبك بالشفاء والصحة. مؤكد العمل لن ينفعك في شيء، المهم أن تلح في الدعاء.
بالنسبة لمن سيقول طبعا العمل مهم، ولكن الدعاء يوفق ويؤيد وييسر. لو العمل جاء بنتيجة، كيف لنا أن نعرف إن كانت النتيجة بسبب العمل أم الدعاء؟ هنا أنسب طريقة لمعرفة الجواب هي تجربة افتراضية. لو عندنا مجموعتين من المؤمنين والملحدين، وطلبنا من كل مجموعة حل أسئلة الامتحان بعد يوم كامل من المذاكرة، من برأيكم سيحصل على درجات أعلى؟ الملحد الذي ذاكر دون أن يدعو أم المؤمن الذي ذاكر ودعا؟ وماذا لو أعطينا نفس المجموعتين امتحان عشوائي مستحيل حله دون مذاكرة، وكل المشاركين في البحث اضطروا أن يخمنوا الإجابات؟ من برأيكم سيحصل على درجات أعلى؟ الملحد الذي خمن ولم يدعو أم المؤمن الذي خمن ودعا؟ هل الدعاء في كلا الحالتين سيؤثر على نتيجة الامتحان؟ لو الدعاء فعلا له تأثير، المجموعة التي تدعو يجب أن تحصل على درجات أعلى، سواء كانت بمذاكرة أم بتخمين. لحسن الحظ لسنا مضطرون أن ننتظر الإجابة، لأن هذه التجربة تحدث كل يوم. هناك الملايين من المؤمنين الذين ينجحون ويتفوقون في حياتهم، وأيضا هناك الملايين من الملحدين الذين ينجحون ويتفوقون في حياتهم. بعضهم يدعو الخالق أن يوفقهم ويؤيدهم في هذا النجاح، والبعض الآخر لا يدعو ولا يعتقد بوجود الخالق من الأساس، ومع ذلك ينجحون ويتفوقون. لو كلا العمل والدعاء يساهمان في النتيجة، يجب على كل منهما أن يكون له تأثيرا منفردا على هذه النتيجة. لو نزعنا الدعاء سيبقى العمل، والعمل وحده يكفي ويأتي بنتيجة. لكن لو نزعنا العمل سيبقى الدعاء، والدعاء وحده لن يأتي بأي نتيجة ولن يحقق أي شيء من الأساس. مثلا طالب دخل كلية الطب، لو ذاكر ودرس واجتهد ولكن لم يدعو من الممكن أن ينجح، لكن لو لم يذاكر أو يدرس أو يجتهد لن ينجح حتى لو دعا مليار مرة في اليوم. والدليل على ذلك ملايين البشر عبر التاريخ الذين لم يدعوا ومع ذلك نجحوا، بينما لم ينجح الذين أكثروا من الدعاء وأهملوا العمل والاجتهاد. مثال ثاني، لو عندنا إنسان مصاب برصاصة في صدره وينزف بشدة، لو ذهب إلى متخصص ليسعفه ويوقف النزيف ممكن ينجو حتى لو لم يدعو هو أو المتخصص. لكن لو لم يذهب إلى متخصص أو يحاول أن يسعف نفسه، لكن فقط جلس على الأرض ورفع يديه إلى السماء وأخذ يدعو مليارات المرات، لن تنفعه هذه الدعوات وغالبا سيموت من النزيف. والدليل على ذلك ملايين الأطباء الذين ينقذون ملايين المرضى والمصابين دون أن يلجأوا إلى الدعوات، بينما يمرض ويموت الأفراد الذين يدعو لهم عشرات الآلاف على الفيسبوك وفي الجوامع والكنائس والمعابد. ومثال ثالث، لو إنسان حاول أن يقتلني، لو حاولت أن أدافع عن نفسي وأصد الهجوم قد أنجو بحياتي، لكن لو جلست على الأرض ودعوت أنا حينها كتبت شهادة وفاتي. الدعاء وحده دون عمل لا قيمة له، وحتى الدعاء مع العمل لا قيمة له ولا يضيف للعمل أي شيء. هناك آلاف الأديان على سطح الأرض ومئات الملايين من أتباع الأديان التي يعتبرها المسلمون ديانات وثنية، لكن هؤلاء الأتباع الوثنيين يدعون أوثانهم يوميا، ودعواتهم في بعض الأحيان تستجاب، وعندما تستجاب دعواتهم يظنون أن آلهتهم هي التي استجابت لدعواتهم فيزدادوا تمسكا بهذه الأوثان. فهل الخالق يستجيب لمن يدعو آلهة أخرى ويتسبب في زيادة تمسكهم بالوثنية؟ أم أن هذا الموضوع لا علاقة له مطلقا بالدعاء، ولكن يتعلق بالعمل الجاد وبالصدفة البحتة بغض النظر عن الاعتقادات وعدد الدعوات؟ بالنسبة لمن سيقول الخالق استجاب لكثير من دعواتي وحقق جميع أحلامي وأمالي، هل الخالق فعلا استجاب لدعواتنا؟ أم أننا نحن من حققنا هذه الدعوات بأنفسنا نتيجة الجهد والسعي والمثابرة أو حتى الصدفة البحتة؟ هل أنت سعيت وكافحت لتحقيق أمالك وأحلامك أم رفعت يديك إلى السماء ودعوت؟ لو قلت الاثنين معا فأنت مخطئ، لأن آمالك وأحلامك مستحيل تتحقق بدون العمل والسعي والجهد، ولكن طبعا ممكن تتحقق بدون الدعاء.
فاسأل نفسك بصدق، هل لو لم تثابر وتكافح وتسعى هل كانت آمالك وأحلامك ستتحقق؟ لو طلبنا من الخالق أن يمنحنا القدرة على الطيران أو يمنحنا أي قوة خارقة، لماذا لن يستجيب لنا؟ لو طلبنا من الخالق أن نعيش لقرون، لماذا لن يستجيب لنا؟ لو طلبنا من الخالق أن يرسل رسولا ليشق لنا البحر، لماذا لن يستجيب لنا؟ حتى لو اجتمع أهل الأرض جميعا وطلبوا نفس الدعوة في نفس الوقت لن يستجيب الخالق لهم. نحن نعلم في قرارة أنفسنا أن دعواتنا لن تستجاب. أي إنسان يزعم أن دعواته مستجابة فليطلب من الخالق أن ينزل علينا مائدة من السماء. لا أحد يشك ولو بمقدار ذرة أن هذا الدعاء لن يستجاب أبدا. كلنا دون وعي نعلم أن معظم دعواتنا لن تستجاب ولن تتحقق إلا إذا حاولنا أن نحققها بأنفسنا. حتى عندنا أقوال كثيرة تعبر عن هذا الفكر، منها السماء لا تمطر ذهبا ولا فضة وغيرها. رغم أن التراث أقنعنا أن من حقنا أن ندعو الخالق أن يمطر علينا من السماء ذهبا وفضة، ومع ذلك نعلم أن الخالق لن يستجيب لهذه الدعوات. بالنسبة لمن سيقول يجب أن تكون الدعوات واقعية كي يستجيب لها الخالق، يعني مطلوب منا أن نطلب من الخالق شيء ممكن نحصل عليه ونحققه بأنفسنا دون الدعاء، إذن ما الداعي للدعاء؟ من الواضح أن الدعاء كما عرفه لنا التراث لا قيمة له ولا وزن له ولا يفيدنا في أي شيء. بالنسبة لمن سيقول ماذا عن قوله تعالى ادعوني أستجب لكم، أو وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. أكيد هناك خلل ونقص في فهمنا لهذه الآيات. غالبا هذه الآيات لا علاقة لها برفع الأيدي إلى السماء والإلحاح في الطلبات. على الأغلب الدعاء مرتبط بالدراسة والمثابرة والاجتهاد، ولكن هذا موضوع لحلقة أخرى. لكن لو تفسير التراث صحيح، ها أنا قد قدمت لكم الدليل أن الدعاء كما عرفه التراث لا يستجاب. فإما تفسير التراث على خطأ أو الآيات خطأ، اختار ما يريحك. الجدل الثالث: القدر يظلم الإنسان. معظم أتباع الديانات والمذاهب يعتقدون أن أقدارهم محددة ومرسومة ومكتوبة عليهم من قبل أن يخلقوا، أي أن الخالق رسم وحدد وقرر مصائرنا جميعا قبل أن نوجد، ونحن الآن نمشي في هذا الطريق المرسوم والمحدد ولن نستطيع أن نخرج أو نحيد عنه مهما حاولنا. لكن في نفس الوقت معظم هؤلاء الأتباع يعتقدون أننا مخيرون. نعم، أقدارنا محددة ونحن نمشي في طريق رسمه الخالق لنا، ولكن نحن مخيرون. نعم، مصائرنا محددة ولكن نحن من نحدد مصائرنا. هل ترون معي هذا التناقض؟ منذ قرون وهذه الأفكار مزروعة في عقول معظم أتباع الديانات والمذاهب، أن الخالق قدر ورسم لنا الطريق الذي سنمشي فيه وليس لنا سوى الاستسلام والخضوع والاتكال. وكل من ينكر هذا المفهوم للقضاء والقدر كافر، لأنه ينكر ما هو معلوم من الدين بالضرورة. من أجل توضيح هذا الجدل سأفترض أن القدر فعلا محدد ومكتوب، وأن الإنسان مصيره معلوم ومحدد من قبل أن يولد. تبعا للتراث الخالق حدد مصائرنا وأقدارنا من قبل أن يخلقنا، وقرر من سيدخل الجنة ومن سيدخل النار من قبل أن يخلق السماوات والأرض، أي أن الخالق قدر كل شيء وفصل كل تفصيلة من تفاصيل حياتنا، وكل عمل سنعمله وكل قول سنقوله وكل فكرة ستخطر على بالنا وكل موقف سنتعرض له من قبل أن نولد. هل من العدل أن يحاسبنا الخالق على ما قدره لنا وكتبه علينا؟ لو الخالق كتب وقدر لإنسان ما أن يدخل النار، فهذا الإنسان مصيره النار مهما فعل. لو هذا الإنسان لم يدخل النار فإما أن الخالق لم يكن يعلم قدره أو قدره تغير، ولكن القدر لا يتغير وإلا لم يكن قدرا من الأساس. عندما نكتب رواية، الأشخاص في هذه الرواية يخضعون لكل حرف نكتبه لهم ومستحيل يخرجوا عن النص الذي كتبناه. هل من المنطقي أن يحاسب كاتب الرواية أبطال هذه الرواية على ما كتبه بنفسه عليهم؟ بالنسبة لمن سيقول نحن مخيرون،
ولكن الخالق يعلم ما سنختار مسبقا، أي أننا نختار بإرادتنا ما اختاره الخالق لنا، ونمشي بإرادتنا في الطريق الذي رسمه لنا الخالق. يعني الخالق كتب مصيرنا ويعطينا الفرصة لنمشي في الطريق الذي رسمه لنا كي نشهد على أنفسنا بما قدره لنا. هذا يعني أن الكافر يمشي بإرادته في طريق رسمه الخالق له إلى النار. في كل الحالات الخالق هو من رسم وحدد له هذا الطريق من قبل أن يخلقه، وهذا الإنسان سيمشي في هذا الطريق وليس له الحرية في الخروج عن هذا الطريق. بالنسبة لمن سيقول بما أننا لا نعلم المستقبل إذن المستقبل غير محدد، أي أننا لا نعلم الطريق الذي نمشي فيه، ولذلك هو غير محدد بعد بالنسبة لنا، ولكن هو محدد بالنسبة للخالق. جهلنا بمصيرنا لا يعني أننا مخيرون. طبعا لهذه الحجة طريقنا محدد ونحن نمشي في هذا الطريق المحدد الذي لا يوجد غيره، ولكن نحن واهمون أن هناك طرق أخرى. نعم، نحن نرى الطرق والسبل والاختيارات المتاحة أمامنا ونعتقد أننا سنختار بأنفسنا الطريق الذي سنمشي فيه، ولكن في النهاية الطريق الذي سنمشي فيه سيكون الطريق الذي حدده الخالق لنا. جهلنا بالطريق الذي نمشي فيه لا يعني أن الخالق لم يحدده، ولا يعني أن لدينا الحرية في اختيار هذا الطريق. لو جئتكم بصندوق وقلت لكم أن بداخله حيوان، أنا من وضعت هذا الحيوان بداخل هذا الصندوق، ولذلك أنا أعلم مسبقا ماذا بداخل الصندوق. السؤال هنا: هل جهلكم بمحتوى الصندوق يغير ما بداخله؟ أم أن الحيوان محدد مهما فعلتم ولن يتغير؟ كل من يصدق بالقدر ويعتقد أنه مخير يتوهم ويخدع نفسه. المهم، كيف يظلم القدر الإنسان؟ مجرد الاعتقاد أن الخالق هو من كتب وقرر وحدد كل شيء من قبل أن يخلق أي شيء هو أساس هذا الظلم، لأن كل شيء نفعله الخالق هو من كتبه علينا وحدده لنا، وكان لابد أن نفعله. الخالق حسب التراث كتب للناس مصائرهم وأقدارهم وهم سينفذوها مهما فعلوا. من كتبت عليه السرقة سيسرق، من كتب عليه أن يقتل سيقتل، من كتب عليه الكفر سيكفر، ومن كتب عليه دخول النار سيدخل النار، ولن يكون بإمكانه تغيير هذا القدر لأنه مقدر ومكتوب ومحدد، ولو تغير إذن فهو لم يكن قدرا من الأساس. كيف لنا أن نلوم القاتل لو كان مصيره أن يقتل؟ القاتل كتب عليه أن يقتل من قبل أن يخلق، لحظة القتل محددة، الضحية محددة، وطريقة القتل محددة، مستحيل أي تفصيلة تختلف عما كتب وقدر. أي إنسان يزعم أن هذا القاتل كان مخيرا وأنه اختار هذا المصير بنفسه ينفي القضاء والقدر. كيف للخالق أن يكتب على إنسان عمل ما ثم يحاسبه عليه؟ وتبعا للتراث الخالق هو من قدر للناس أعمارهم ولحظات موتهم وكيفية موتهم. ماذا عن الذي انتحر؟ ألم تكن لحظة وكيفية موته محددة من قبل أن يخلق؟ هل كان لابد أن ينتحر أم أنه كان مخيرا؟ هل الخالق حرم الانتحار ثم كتب على عدد لا يحصى من الناس أن ينتحروا ثم سيدخلهم النار؟ لو كان مخيرا فهذا يعني أن مصيره غير محدد، وأن من حقه أن يختار المصير الذي يريده. ولكن كل من يعتقد بالقدر مقتنع أن مصيره محدد ومقدر ومكتوب ومستحيل أن يخرج عن هذا المصير. فهل من العدل أن يحاسب الخالق هذا الإنسان لو هو الذي حدد له كيفية ولحظة انتحاره؟ وماذا عن الذين يصابون بمتلازمة الكحول الجنينية أو فيتال الكحول سيندروم؟ هذه المتلازمة تصيب فقط الجنين الذي تشرب أمه الكحول أثناء فترة الحمل. لو هذا الجنين مقدر له أن يصاب بهذه المتلازمة، هل كان لأمه الاختيار في عدم شرب الكحول أثناء الحمل؟ لو كان لها الاختيار إذن هذا الجنين ليس مقدرا له أن يصاب بهذه المتلازمة. هل تحاسب الأم على شربها للخمر أثناء الحمل لو كان مقدرا لجنينها أن يصاب بهذه المتلازمة؟ وبالنسبة لك أيها المتفرج العزيز أو المتفرجة العزيزة، أنت الآن تشاهد هذا الفيديو، هل اخترت أن تفتحه بنفسك أم أنه كتب عليك أن تفتحه وتشاهده في هذه الدقيقة؟ وهل لديك الاختيار على رفض كلامي أو تقبله أم أن الخالق كتب عليك الموافقة أو الرفض؟ أنت ممكن تقول أنا من أحدد،
ولكن الخالق يعلم مسبقا ما سأختار. الخالق يعلم ما ستختار لأنه هو من كتبه عليك وقدره لك. لو لديك قناعة أنك تمشي في طريق حدده الخالق لك، هل بإمكانك الخروج عن هذا الطريق؟ هل بإمكانك تغيير مصيرك وقدرك؟ لو جوابك نعم، إذا مصيرك ليس محددا وأنت لا تؤمن بالقضاء والقدر. ولو جوابك لا، إذا شعورك أن لديك اختيار هو عبارة عن وهم. القدر يظلم الإنسان لأنه يحاسب الإنسان على ما هو مكتوب عليه وليس على اختياره، لأنه لا اختيار له من الأساس. القدر ينفي الاختيار، مستحيل أن يجتمع الاختيار مع القدر في نفس الوقت. كل من يختار القدر ينفي حرية الاختيار، وكل من يختار حرية الاختيار ينفي القدر. هذا لو كان لديك حرية اختيار لكي تختار من الأساس. وبالنسبة لمن سيقول ماذا عن الموت؟ أليس الموت مقدرا؟ لو الموت مقدر، إذن طريقة الموت مقدرة وتفاصيل الموت مقدرة أيضا، سواء كان قتل أو انتحار أو مرض، مما يعني أن القاتل مقدر له أن يقتل والمقتول مقدر له أن يقتل. فهل يحاسب الخالق من كتب عليه أن يقتل؟ هذا القاتل تبعا لمفهوم التراث الفاسد يقتل بإرادة الخالق وتبعا لخطته وقدره، ومع ذلك مصيره جهنم، وهذا هو الظلم بعينه. وبما أن الموت مقدر، إذن الانتحار مقدر كذلك كما قلت منذ قليل. فهل الخالق يكتب على إنسان أن يلقي بنفسه من الطابق 70 ثم يلقيه في جهنم؟ هذه بعض التبعات والمشاكل التي تنجم عن الاعتقاد بوجود القضاء والقدر. عندما نصدق بوجود القضاء والقدر، فلا أحد يتحمل مسؤولية ولا نتائج أعماله، لأن الخالق هو المسؤول عن كل شيء. الجدل الرابع: هل الخالق يتدخل؟ منذ بضع سنين إحدى صديقات والدتي خلعت حجابها وكشفت شعرها. بعد يومين سمعنا أنها ماتت في حادث سيارة. معظم الجيران والأصدقاء والمحجبات استنتجوا أن هذا هو عقاب الخالق لها لأنها عاصت أوامره ونزعت حجابها. سألت نفسي حينها: ماذا عن ملايين المحجبات اللواتي خلعن حجابهن ولم يصبن بأي أذى؟ لماذا عاقب الخالق هذه المحجبة بينما ترك غيرها في حالهن؟ لماذا تدخل الخالق ليعاقبها هي شخصيا بينما ترك غيرها في حالهن؟ مثال ثاني: تبعا للتراث، الخالق تدخل ليهلك فرعون لأنه أفسد في الأرض واضطهد بني إسرائيل. ولكن ماذا عن ملايين الفراعنة والطغاة قبله وبعده الذين أفسدوا في الأرض واضطهدوا أبناء شعوبهم، ومع ذلك ماتوا كراما معززين مكرمين ولم يمسسهم سوء؟ لماذا أهلك الخالق هذا الفرعون بالتحديد وترك غيره؟ لماذا تدخل الخالق ليعاقبه بينما ترك غيره؟ لماذا تدخل الخالق لإنقاذ هذا الشعب بالتحديد بينما ترك شعوبا أخرى لتعاني وتذل وتهان وتضطهد؟ ومثال ثالث: تبعا للتراث، الخالق تدخل لينقذ إبراهيم من نار مشتعلة. ولكن ماذا عن ملايين البشر الذين أحرقوا وعذبوا واضطهدوا في شتى الأزمان والأماكن؟ لماذا أنقذ الخالق إبراهيم وأنقذ بعض الرسل والأفراد بينما لم ينقذ الملايين من التعذيب والاضطهاد؟ لماذا يتدخل الخالق لينقذ إنسانا ما دون غيره؟ هل يتدخل الخالق في بعض الأحيان ولا يتدخل في أحيان أخرى؟ هل كان الخالق يتدخل في الماضي وامتنع عن التدخل في الحاضر؟ هل يتدخل الخالق من الأساس؟ لو الخالق يتدخل، إذن كل شيء يحدث في الدنيا هو بسبب تدخل الخالق أو امتناعه عن التدخل. لو الخالق يتدخل، إذن كل إنسان بريء يقتل، فهو يقتل لأن الخالق لم يتدخل لإنقاذه أو هو الذي تسبب في قتله. لو الخالق يتدخل، إذن كل إنسانة تغتصب، فهي تغتصب لأن الخالق لم يتدخل لإنقاذها أو هو الذي تسبب في اغتصابها ليبتليها كما يزعم البعض. لو الخالق يتدخل، إذن كل شر أو سوء يحدث لأي إنسان في الدنيا فهو يحدث لأن الخالق لا يتدخل ليمنعه، أو الخالق هو من قدر هذا الشر وسمح بحدوثه من الأساس. كيف للخالق العادل والرحيم أن يسمح بوقوع الظلم والجور خصوصا على أناس مسالمين وأبرياء؟ لو الخالق يتدخل، فكل مرة يتدخل فيها لمنح بعض الناس النعم والخيرات والمزايا دون غيرهم فهو ظلم.
لو الخالق يتدخل فكل مرة لا يتدخل فيها لمنع ظلم أو جور أو شر من أي نوع فهو ظلم وينفي عن الخالق صفات العدل والرحمة. أبسط حل لهذا الموضوع هو أن الخالق لا يتدخل. الخالق لا يصيب الناس بالأمراض والأوبئة ولا يسبب الكوارث والزلازل والبراكين ولا ينقذ الناس من المآسي والمصائب ولا يعاقب أي إنسان في الدنيا ولا يجيب الدعوات. الخالق خلقنا وتركنا في حالنا. الخالق حدد وكتب سنن وقوانين الطبيعة والوجود، وكل مخلوق يخضع لهذه السنن والقوانين التي لا تتغير ولن تتغير من أجل أي مخلوق. الخالق لم ولن يتدخل في حياتنا الدنيا. الخالق لا يؤاخذنا بما كسبنا في هذه الدنيا، ولكن يؤخرنا لأجل مسمى، وهذا هو العدل بعينه عندما يتعلق الأمر بمحاسبة الناس على أعمالهم وأفعالهم. بالنسبة لمن سيقول هذا الكلام هو قمة الكفر والإلحاد والزندقة، طبعا الخالق يتدخل ويجيب دعوة الداعي إذا دعاه ويهلك الظالمين وينصر المظلومين ويرسل المعجزات ليؤيد بها رسله. أولا، الدعاء كما عرفه لنا التراث لا يستجاب. لو دعوت الخالق أن يمطر السماء عليك ذهبا وفضة لن يستجيب لك لأنه لا يتدخل. لو لم تسعى بنفسك لتحصل على ما تتمناه فلن يتحقق لك أي شيء حتى لو دعوت مليارات المرات. الطريقة الوحيدة لتحقيق الآمال والأحلام هي من خلال السعي والجهد والعمل، وطبعا الصدفة البحتة لها دور في تحقيق بعض هذه الأماني والأحلام. ثانيا، الخالق لا يهلك الظالمين ولا ينصر المظلومين، والدليل ملايين الطغاة والمستبدين والظالمين الذين يعيشون كراما معززين ويموتون كذلك كراما معززين، وملايين الأفراد عبر التاريخ الذين عانوا من الظلم والاستبداد والجور ولم ينقذوا إلا عندما ثاروا أو عند تدخل خارجي. الشعب الخانع والمتكل الذي ينتظر النصر بدون جهد ومقاومة للظالمين سيبقى خاضعا ومذلولا ومهانا حتى لو دعا مليارات المرات. الشعب الذي لا يقاوم الاضطهاد والاستبداد لن يتحرر أبدا حتى لو دعا مليارات المرات، لأن الدعاء كما فهمناه لا يستجاب. لو الخالق فعلا يتدخل، إذن لماذا لا تتغير الأوضاع إلا بالعمل والسعي والجهد وليس فقط بالدعوات؟ لو الخالق فعلا يتدخل، لماذا نرى الظلم والفساد والحروب والقتل والأوبئة بما أن الخالق قادر على منعها ويجيب دعوات المصابين بهذه المصائب؟ أبسط جواب هو أن الخالق لا يتدخل، بل حدد وكتب سنن وقوانين الطبيعة بما تحتويه من خير وشر ونظام وفوضى، ثم تركنا لنعمل وفق هذه القوانين والسنن التي لا تتغير من أجل أي مخلوق. ثالثا، بالنسبة لمعجزات الأنبياء، تدخل الخالق في الماضي وعدم تدخله في الحاضر هو عبارة عن ظلم. منح بعض الأقوام والأفراد أدلة وبراهين قاطعة على وجود الخالق دون غيرهم هو عبارة عن ظلم، وقد تحدثت عن هذا الموضوع في حلقة سابقة عن معجزات الأنبياء، ونفيت وجود معجزات مادية خارقة لقوانين الطبيعة من الأساس. المهم، أحد أشهر جدالات الملحدين هي أن الخالق الذي يصف نفسه بالرحمة يصيب الأطفال بالأمراض المميتة التي تجعلهم يعانون طوال حياتهم القصيرة قبل أن يموتوا في سن صغيرة. جواب أهل التراث وأتباع معظم الديانات هو أن هذه هي حكمة الخالق، وأن الخالق يبتلي الآباء والأمهات عندما يصيب أطفالهم بشتى أنواع الأمراض والمصائب والأوبئة. هم حتى لا ينفون هذا الاتهام البشع عن الخالق، بل يؤكدونه ويزعمون أنه ابتلاء من عند الخالق، ولكن هذه حجة غير مقنعة وغير منطقية على الإطلاق. هل من العدل أن يصيب الخالق الرحيم طفل بريء لا ذنب له بمرض لا شفاء منه ويجعله يعيش حياة قصيرة ومؤلمة من أجل ابتلاء أبويه؟ هل من الرحمة أن يجعل الخالق من الطفل وسيلة لابتلاء غيره، أي أن سبب وجود هذا الطفل الوحيد في الحياة أن يعيش حياة مؤلمة وقصيرة كي يكون مجرد ابتلاء؟ ما هذا المنطق الأعوج؟ برأيكم ما هو الاختيار الأكثر عدلا؟
أن هذه الأمراض والأوبئة تصيب أي إنسان بشكل عشوائي حسب الطفرات الجينية والبيئة والسلوكيات، وأن جميع المخلوقات تخضع لهذه القوانين والسنن دون أي استثناء أو تمييز، أن الخالق هو الذي يختار من يصاب بالأمراض والأوبئة وخصوصا الأطفال والأبرياء. أبسط جواب هو أن الخالق لا يتدخل، وأن هذه القوانين والسنن تسري على الجميع دون استثناء أو محاباة، وأن الخالق لا يغير هذه القوانين من أجل أي مخلوق، وهذا هو العدل بعينه. بالنسبة لمن سيقول لو الخالق لا يتدخل كيف تفسرين إهلاكه للأقوام السابقين؟ تبعا لتفاسيركم الخالق تدخل في الماضي ثم انسحب وامتنع عن تدخل في الحاضر. تبعا لتفاسيركم الخالق أخذ فرعون وجنوده، ولكن لم يأخذ أمثاله في زمننا الحالي الذين فاقوا فرعون شرا وضررا وتسببوا في قتل الملايين. وقد تحدثت في فيديو سابق عن الفرق بين الهلاك والموت. هؤلاء الأقوام هم من أهلكوا أنفسهم بسبب كثرة ذنوبهم، وليس الخالق هو من تدخل لإهلاكهم. وكما نرى في أيامنا هذه كثير من الدول المتأخرة حضاريا وأخلاقيا تعاني من نسب عالية من الظلم والنهب والسرقة والجرائم، وهذا يؤدي لهلاك هذه الدول بأكملها حتى لو معظم أبناء شعوبها أبرياء، فأخطاء بعض السفهاء قد تؤدي لهلاك الشعب بأكمله، خصوصا لو الشعب خانع ومتكل وذليل ولا يقف في وجه الظلم. هلاك الأقوام بسبب كثرة الذنوب هو سنة من سنن الكون التي لا تتغير من أجل أي مخلوق. الخالق لا يتدخل لإهلاك الأقوام، ولكن الأقوام هم من يهلكون أنفسهم بأنفسهم. بالنسبة لمن سيقول ماذا عن الوحي والرسل لو الخالق لا يتدخل؟ فكيف أوحى لرسله ما أوحى؟ لقد تحدثت عن هذا الموضوع في فيديو الفرق بين الرسول والنبي، وقلت أن الوحي ليس خاصا ببعض الأفراد دون غيرهم، وأن كل إنسان بداخله رسول يبين له الفرق بين الحق والباطل. الوحي وإلهام أو فكرة تأتي لأي إنسان مهما كان مجال عمله أو دراسته، وليس حكرا على بعض الأفراد في القرون السابقة. والرسول هو كل من يدعو إلى الحق، وكل إنسان بداخله رسول يبين له الفرق بين الحق والباطل. بالنسبة لمن سيقول لكن هناك أدلة لا تحصى في القرآن تثبت أن الخالق يتدخل، فهو يسمع ويعذب ويرزق ويهلك ويبعث ويرسل ويهدي ويضل وهكذا. المشكلة أن هناك تناقض رهيب بين مفهومنا للفظ الله وآيات القرآن التي تذكر لفظ الله. ومن هنا نأتي للجدل الخامس، التناقض بين مفهومنا للفظ الله وآيات القرآن التي تذكر لفظ الله. عندما نسأل أي مسلم عن لفظ الله، الإجابة المتوقعة والتي ترسخت في عقول مئات الملايين من المسلمين عبر الأجيال هي أن الله هو الخالق. الله هو خالق كل شيء، وهو قبل الوجود لا بداية له، وبعد الوجود لا نهاية له. الله قادر على كل شيء، يرى كل شيء، يسمع كل شيء، يدرك كل شيء، ويعلم كل شيء. الله هو عالم الغيب والشهادة، ولا يخفى عليه شيء في السماوات ولا في الأرض. الله كتب وقدر كل شيء من قبل أن يخلق أي شيء، مما يعني أنه يعلم المستقبل بما أنه من كتب المستقبل. وطبعا الله لا يخضع لمعايير الزمان ولا المكان. المشكلة أن هذا الفهم للفظ الله يخالف بعض آيات القرآن التي تذكر لفظ الله. مثلا كما ذكرت في الجدل الأول، المسلمون يعتقدون أن الخالق قدر كل شيء وحدد كل شيء، ولكنه في نفس الوقت يسمع دعوات الناس ويستجيب لهم في الحاضر، ومن ثم يغير ما قدره لهم في الماضي. وهذين اعتقادين متضاربين ومتناقضين لا يمكن أن يجتمعا، وهذا مجرد مثال واحد. لكن هناك مثال آخر لاعتقادين في عقول المسلمين بنفس درجة التناقض والتضارب. الاعتقاد الأول أن الله لا يخضع للزمن. الاعتقاد الثاني أن الله معنا في الحاضر، يسمع ويبصر ويرى ويدرك ويعلم ويرسل ويقول وينفق ويرزق. لماذا هذين الاعتقادين متضاربين؟ لسببين. السبب الأول، المفروض أن الله حسب المفهوم المترسخ في عقول المسلمين يعلم المستقبل. لو الله يعلم المستقبل ويعلم ما سيدور وما سيقع وما سيحدث وما سيقال، فلماذا يراه حين يقع؟ ولماذا يطلع عليه حين يحدث؟ ولماذا يسمعه حين يقال؟
لو الله يعلم أي حدث مسبقا، فما الداعي للاطلاع عليه في الحاضر عندما يقع بالفعل؟ مثلا والله يرزق من يشاء بغير حساب. المفروض أن الله حسب المفهوم المترسخ في عقول المسلمين قدر كل شيء قبل خلق السماوات والأرض، فهل الله يرزق في الحاضر بعدما قدر الأرزاق في الماضي قبل خلق السماوات والأرض؟ كيف يرزق الله الآن في الحاضر لو هو قدر كل الأرزاق في الماضي؟ هل الله يغير ما كتبه وقدره من قبل في الحاضر؟ هل الله يوجد في الماضي من الأساس؟ السبب الثاني، الفعل المضارع لا يمكن أن يوجد بدون الزمن. بدون الزمن لا وجود للماضي ولا للحاضر ولا للمستقبل، فكيف يسمع الله بدون وجود زمن؟ لو الله يسمع إذن هو يسمع الآن في الحاضر، لو الله يسمع إذن هو يخضع للزمن، والتناقض لا ينتهي هنا. لو أنا مثلا قلت امتحن مدير الشركة المتقدمين للوظيفة ليعلم أيهم أكثر كفاءة، لغويا لن نختلف أن هذا المدير لا يعلم كفاءة هؤلاء المتقدمين بعد، ولذلك يمتحنهم. هو يمتحنهم لكي يعلم شيء يجهله. المسلمون يعتقدون أن الله يعلم المستقبل بدون شك، بما أنه هو الذي كتبه وقدره وأنه لا يخفى عليه شيء، ولكن هناك بعض الآيات التي تخالف هذا الاعتقاد. مثلا يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب. ليعلم الله من يخافه بالغيب، ليعلم تشير إلى المستقبل. في هذه الآية الله يبتلي الذين آمنوا ليعلم، أي لكي يعلم من يخافه بالغيب. لغويا قبل هذا الابتلاء الله لم يكن يعلم من يخافه بالغيب، وإلا فما الداعي لاستخدام صيغة المستقبل؟ ومثال ثاني، الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا. لماذا الآن؟ هل الله لم يكن يعلم قبل هذه اللحظة؟ ولو كان يعلم قبل هذه اللحظة فما الداعي لاستخدام صيغة الحاضر؟ وما الداعي لتكليف المؤمنين بالآية التي تسبقها؟ هل الله لم يكن يعلم أن فيهم ضعفا قبل أن ينزل عليهم الآية الأولى؟ ثم رأى وعلم أن فيهم ضعفا فنسخ الآية الأولى واستبدلها بالثانية. ومثال ثالث، وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. فسيرى الله عملكم، أي أنه لا يراه الآن. لو كان يراه الآن فلماذا سيراه مرة أخرى في المستقبل؟ هذا الاستخدام للغة يخالف مفهوم الله المترسخ في عقول مئات الملايين. كيف يعلم الله المستقبل بينما اللغة والألفاظ المستخدمة تنفي وتخالف هذا العلم؟ بدون شك هناك خلل ونقص في فهمنا وتناقض وتضارب صريح في اعتقاداتنا. وهنا يوجد احتمال من اثنين، إما أن لفظ الله فعلا يشير للخالق، ولكن الخالق لا يعلم المستقبل ويخضع للزمن، أو أن لفظ الله لا علاقة له بالخالق مطلقا ولكنه يشير لكيان مختلف تماما. بالنسبة لمن سيقول أنت فهمت الآيات خطأ، لفظ الله بدون شك يشير لخالق السماوات والأرض الذي يعلم المستقبل بدون أدنى شك. طبعا قد أكون مخطئة ولا أنفي ذلك أبدا، ولكن هذه الأسئلة التي أطرحها تحتاج لإجابات، والتراث لم يجب عليها. حتى كتاب التراث عندما فسروا هذه الآيات لم يبالوا ولم يدخلوا في تفاصيل هذه المصطلحات التي تخضع الخالق للزمن. لا تجعل حجتك الرئيسية حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. ليس لمجرد أننا توارثنا فكرة ونشأنا عليها واعتدنا عليها أنها صحيحة بالضرورة. أنا قد أكون مخطئة ولا مانع عندي أبدا في ذلك، ولكن هل هناك احتمال ولو 1% أن تكون أنت مخطئ؟ لو الإجابة لا، إذن لا جدوى من النقاش مع حضرتك. بالنسبة لمن سيقول الله يعلم هذه الأمور من الأساس ولكن يستخدم صيغة الماضي والحاضر المستقبل ليبسطها لنا وليقربها لعقولنا البسيطة، ولكن هذا الاستخدام لصيغة الماضي والحاضر المستقبل لم يبسط الموضوع، بل أدى للحيرة والشك والتساؤل وأخضع الخالق للزمن وشكك في علمه للمستقبل. ولذلك هناك احتمال من اثنين، إما أن الخالق فعلا يخضع للزمن ولا يعلم المستقبل، أو نحن مفهومنا للفظ الله خطأ ولفظ الله لا علاقة له بالخالق من الأساس. ولكن مفهوم الله ليس موضوع هذه الحلقة، ولذلك سأتحدث عنه في حلقة قادمة.
وهناك بعض المتدبرين الذين اقترحوا مفاهيم مختلفة للفظ الله. عندما نكتشف تناقض بين معتقداتنا وأفعالنا، إما أن نجد لها حلول أو نتخلى عن بعضها. لكل من لا يريد أن يرى أو يدرك وجود هذه التناقضات، أنت حر. لا تعطي هذا الفيديو أي أهمية واتبع ما يريحك. بالنسبة لمن سيسأل: هل تقولين أن الخالق لا يعلم المستقبل؟ أنا أقول أن الخالق لا يخضع للزمن. لو الخالق يعلم بصيغة المضارع، إذن ويخضع للزمن، وهو موجود الآن في هذه اللحظة من الزمن. هذا الموضوع يخرج عن قدرة استيعابنا وتخيلنا لعدم وجود بعد الزمن، ولذلك لا نستطيع أن نجيب على هذا السؤال دون إخضاع الخالق للزمن. بالنسبة لمن سيقول: ماذا عن قوله هو الله الخالق البارئ؟ هذه الآية تنسف كلامك نسفا. أولا، كما قلت، أنا لا مانع عندي أن أكون مخطئة، لكن حتى لو كلامكم صحيح، هذا يعني أن الله أي الخالق لا يعلم المستقبل، وفي نفس الوقت يوجد الآن في الحاضر، ويغير ما كتب وما قدر في الماضي لبعض الناس في الحاضر، مما يعني أنه يغير القدر الذي قدره بنفسه، وهذا ينفي كونه قدرا من الأساس، لأن القدر لا يتغير. وليس هذا فقط، هذا يعني أن الله تدخل في الماضي وأنقذ بعض الأفراد ودمر بعض الأقوام، ثم فجأة غير رأيه ولم يعد يتدخل، ولكن يتركنا في حالنا ويؤخرنا إلى أجل مسمى. لم يترك الذين سبقونا في حالهم ولم يؤخرهم إلى أجل مسمى، بل آخذهم بما كسبوا، أي أنه خالف السنن التي جاءت في القرآن. إما هذا أو أن هناك خلل ونقص في فهمنا وتفسيرنا واستيعابنا لهذه الآيات والمصطلحات، ولا عيب أبدا في ذلك. العيب كله في التكبر والإصرار على التبعية العمياء، خصوصا عندما يتضح لنا أن هناك خلل ونقص فيما نعتقد ونصدق ونعمل. بالنسبة لمن سيأتي بأي آية عشوائية ليثبت أن الدعاء يستجاب وأن الخالق قدر كل شيء وأنه يتدخل، أنا وجدت لكم آيتين تؤيدان تفسير التراث. وقال موسى: ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال: قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. هاتين الآيتين تبعا لمفهوم التراث تثبتان أن الدعاء يستجاب بما أن الخالق استجاب لدعاء موسى، وتثبتان أن القدر حقيقي بما أن مصير فرعون كان محدد، وتثبتان أن الخالق يتدخل بما أنه تواصل مع موسى واستجاب لدعوته وختم على قلب فرعون. تبعا للتراث، الآية الأولى تقول أن موسى دعا على فرعون وملئه وطلب من الخالق ألا يسمح لهم بالإيمان حتى يروا العذاب الأليم، والخالق في الآية التي تليها استجاب لهذا الدعاء، وفرعون مات أو غرق وهو كافر بدون أن تقبل توبته. أولا، هل هذا دعاء رسول؟ هل هذه دعوة يدعوها إنسان على غيره، خصوصا رسول اصطفاه الخالق حسب زعمهم؟ الرسول مهمته أن يخرج أكبر عدد ممكن من الناس من الظلمات إلى النور، وموسى أرسل إلى فرعون لكي يخرجه من الظلمات إلى النور، ولكن موسى دعا على فرعون أن يظل في الظلمات ولا يخرج منها أبدا حتى يرى العذاب الأليم. ما هذه الدعوة الشريرة؟ والمصيبة الأكبر من ذلك أن الخالق حسب زعمهم استجاب لهذه الدعوة الظالمة ومنع فرعون من أي فرصة للتوبة أو الخروج من الظلمات. نفس هذه القصة الظالمة موجودة في العهد القديم، حيث جعل الخالق قلب فرعون قاسيا فلم يؤمن حتى غرق. السؤال هنا: هل كان من الممكن أن يؤمن فرعون لولا استجابة الخالق لدعوة موسى؟ هل كان لفرعون فرصة في الإيمان من الأساس أم أن قدره كان مكتوبا؟ مستحيل فرعون يؤمن بعد هذه الدعوة، لأن الخالق قال: قد أجيبت دعوتكما، مما يعني أنه لا يمكن لفرعون أن يؤمن بعدها، وهذا يعني أن فرعون ظلم لأن الخالق منعه من الإيمان ثم حكم عليه بجهنم. بالنسبة لمن سيقول فرعون لم يكن سيؤمن من الأساس، فقد رفض الإيمان مع موسى منذ البداية وسيرفض حتى آخر أيام حياته. لو هذا الكلام صحيح، ما الداعي للاستجابة لدعوة موسى بما أن فرعون لم يكن ليؤمن من الأساس؟ ما هو الغرض من الاستجابة لهذه الدعوة لو فرعون في كل الأحوال لن يؤمن؟
إلا إذا كان هدف هذه الدعوة القضاء على أي ذرة من الأمل في إيمان فرعون. هذا التفسير ظالم. أي إنسان يؤمن بهذا التفسير يتهم الخالق بالظلم. إما أن هذا التفسير خطأ أو الخالق فعلا ظالم ويمنع الناس من الإيمان ثم يدخلهم النار. أنا شخصيا أرفض أن أؤمن بمثل هذا التفسير حتى لو قدمتم أدلة لغوية وتاريخية وتراثية على صحته، لأنه ظالم وغير منطقي. حتى لو لم يكن هناك بديل لهذه التفاسير أرفض أن أصدقها. أنا أختار أن أصدق أنني أنا من أتحمل مسؤولية ما أفعل وما أعتقد، وليس أنها مكتوبة علي ومقدرة لي. أنا أختار أن أتحمل تبعات ونتائج أفعالي بدلا من إلقاء اللوم على القدر. أنا أختار أن أسعى لتحقيق ما أريد بدلا من انتظار السماء أن تمطر علي ذهبا وفضة. أنا أختار أن أعمل وأجتهد وأكافح بدلا من أن أرفع يدي إلى السماء وأتوسل وألح وأترجى وأنتظر الفرج. بالنسبة لمن سيقول لو الخالق لا يتدخل ولا يستجيب للدعاء سنشعر بالوحدة والعزلة وأنه لا ناصر لنا ولا معين ولا مجيب للدعاء. هذا في رأيي هو العدل بعينه، لأن لو الخالق يستجيب للدعاء فإنه يستجيب لدعاء البعض على حساب البعض الآخر. من حصل على الترقية التي تمناها يقابله من لم يحصل على هذه الترقية. من وجد شريك الحياة المثالي يقابله من وجد شريكا ظالما أو خائنا أو مهملا. من ربح اليانصيب يقابله عشرات الملايين ممن لم يربحوا. فهل الخالق يميز ويفضل بعض الناس على بعضهم ويستجيب لبعض الدعوات دون غيرها، أم أن العمل والسعي والصدفة البحتة وراء ذلك؟ أنا مع الاختيار الثاني، لأنه لا يتهم الخالق بالظلم والمحاباة والتفرقة بين الناس. لكن لو وجدت أن الدعاء يريحك نفسيا ويطمئن قلبك فتفضل وادعو كما شئت. بالنسبة لمن سيسأل لماذا لا تتركين الناس في حالهم ليؤمنوا بما يريحهم؟ هذه الاعتقادات لا تضرك ولا تضرهم في شيء. للأسف هذه الاعتقادات ليست غير ضارة كما تظنون، بل هي ضارة أشد الضرر ولها نتائج سلبية ومؤذية وتسبب العديد من المشاكل. وأحد أخطر هذه المشاكل هي خلق أجيال خانعة وذليلة وقانعة وراضية بما قسمه الله وقدره. هذه الأجيال لا تسعى ولا تثابر ولا تعمل ولا تكافح، ولكن تتوقع من الخالق أن يتدخل ويمنحها كل ما تتمناه بدون أي جهد. هذه الأجيال لا تحارب الظلم ولا تقاوم الطغاة ولا تقف في وجه المعتدين والظالمين، بل تتقبل وترضى بما قسمه الله لها وكتبه عليها. هذه العقلية تجعل الإنسان مستسلما طائعا منتظرا ما لن يجيء ومتقبلا لأسوأ الأوضاع باعتبار أن الخالق هو من فرضها وكتبها عليه. والأسوأ من ذلك أن الشيوخ والأحبار والرهبان اتخذوا من هذه الاعتقادات سلاحا يطوعون ويخضعون به أتباعهم كي يرضوا بالذل والإهانة والفقر والظلم، ولا يحاولوا أن يغيروا أوضاعهم السيئة بحجة أن الخالق هو من قدرها لهم وكتبها عليهم. وطبعا كل ما قلت هو مجرد اجتهاد وممكن يكون خطأ. في النهاية كل واحد منا سيتبع ما يظن أنه الحق. كل واحد منا مسؤول عن أفعاله واختياراته وتصرفاته واعتقاداته، ولن نستطيع أن نلقي اللوم على أي مخلوق على ما فعلناه أو اعتقدناه. لن نستطيع أن نلوم الفقهاء ولا الشيوخ ولا الرهبان ولا الأحبار ولا آبائنا ولا أجدادنا، ولن نستطيع أن نلوم القدر ولا حتى الخالق. أنت من اخترت، وأنت من قررت، وأنت من نفذت، ولذلك أنت وحدك الملوم. ولذلك يجب أن تحكم عقلك قبل أن تتبع أي إنسان، لأنك أنت وحدك المسؤول عما تتبع. يجب أن تعرض جميع الجدالات على عقلك وتحللها ثم تتبع أكثرها عدلا ومنطقا. يجب أن تستمع لجميع الأقوال بغض النظر عن قائلها ثم تتبع أحسنها. قال تعالى: الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أولئك الذين يستخدمون عقولهم. لماذا لا نكون منهم؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.